قبل 17 ديسمبر 2010 ما كنتش ناشط سياسي، كنت ناشط مجتمعي في tout ce qui est préventif, médical وقت اللي مات بوعزيز نهار 17 ديسمبر كيف ما الاف التوانسه فما حاجه صار un déclic et j'ai décidé de m'engager de façon ouverte et de prendre des risques. علاش اخترت المسار؟ اخترت المسار على خاطر حسيت اللي هو الحزب الوحيد اللي عنده ديسكور ما تبدلش من قبل الانتخابات وبعد الانتخابات واللي ما خانش لي زيليكتور نتاعو. علاش اخترت المسار؟ اخترت المسار على خاطر كان عندي صاحبي قبل تابع حزب التجديد اللي قال عليه المرزوقي تابع الاحزاب الكرتونيه. صاحبي هذا نعرفه لي 10 سنين ونعرف شنو كانت صايره في حياته الشخصيه على خاطر كان مناضل التجديد. دونك كنت تبع من بعيد اما جي جامي اوزي ندخل معاه في الحكايات هذو اكوز دو خدمتي والفاميليا اكسيتيرا. بعد القصبه واحد والقصبه اثنين دخلت في الهيئه العليا للانتقال الديمقراطي، وفي الهيئه العليا هذيك حصل لي شرف باش نعرف اهم الجمعيات المجتمع المدني واهم اعضاء ال 12 حزب الممثل في الهيئه العليا. ومنهم سمير الطيب. انا كنت نقعد من تالي ونشوف في سمير الطيب قاعد في الصفه الاولى et puis petit à petit le discours de la personne m'a attiré par le pragmatisme et par la justesse de prise de position. في الانتخابات قدمت في اريانا في القائمه نتاع اريانا عن القطب الحداثي، وكان رئيس القائمه نتاعنا هو العميد فاضل موسى اللي هو معنا اليوم. دونك بعد ما عرفت سي سمير الطيب اسمح لي الوقت باش نعرف زاد سي فاضل موسى اي بي هذا الكل نحكي فيه باش نقول لكم كو ما ديسيزيون نا با ايتي فاسيل، خاطر جي توجور كونسيديري كو جيتي ان هوم ليبر اي توجور ايتي ليبر. دونك نهار من المرات باش نمشي نصحح في حزب ماهيش حاجه سهله، سورتو كو تعرفوا منين خارجين احنا ولا ديكتاتوريه. دونك كلمه حزب كيف الاف التوانسه مازالت سامحني حاشاكم كايني فيها نوع من الوسخ ولا كايني فيها خوف. اوكي دونك تو سا افي كو اخترت نصحح الحزب المسار. مانيش نخبي عليكم صححت لي توا شهرين، الوغ انا في وسط عمري ما سيبت حزب المسار، حزب الائتلاف القطب وبعدين يتكون حزب المسار. مي ما كنتش نجم نصحح. جافي كانوا عندي دي بلوكاج. وقت شفت السونداج الاخر اللي قبل الاخر ولقيت روحي اللي الحزب اللي انا نحبه ونؤمن باللي فالور نتاعو مازال تابع 0 وماهوش موجود في لي سونداج، ولا نهار كامل ننصح العباد باش يدخلوا للاحزاب. قلت لا سول شوز كو جو دوا فيغ سي باش نمشي نصحح في الحزب بور او موان دوني ليكزومبل.